Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Mach mal ein bisschen leiser. Bisschen kacke, ey. Hi, غنوم الموسى. Hello. حسام الرقابي. هلا والله. أهلين. Türkmem. Was ist das denn für ein Name? Guck mal, so viele Zuschauer sofort. 464? Jetzt. 457? Im Ernst? Ja, so viele Zuschauer. 400. Ja, normal, weil Ich 40. habe 123 Mädchen auf Facebook. Nur. Kein Nur? Jungs, nichts. Oh mein Gott. 123. Wow. Also die darf nicht annehmen. Arsch. أهلين والله عندي ضيفة روسكا بيلاروسكا شوفوها. Welcher Kanal ist das? Was, Mann, bleib locker Mädchen. بصوا Was ist das NDR? Was weiß ich? Keine Ahnung. سهرون الليل عيونك وانت تميل يا غالي دوقوني الويل عيونك. على قلوبكم يا العيد عندكم متى؟ بكرة عنا العيد. Welche Kanal sind deine normalen Kanäle ab? Also RTL 34, Super RTL 37. Ja, super. Das ist صباح الخير يا جماعة. تعرفين روسي تحكين؟ لا والله بعرف شو اسمه ألمانيا عم بحكي معاها. نحن عايشين بألمانيا اللي بدي أحكي روسي خرشو كورفا كورفا اللهم صوتي خبول والله. صوتك ما عم يطلع يا حلو. مستحيل. وعليك حسين اسكندر. واللي بحبنا. Das war perfekt. يا الله. Date TV. يا عين. أغني لكم. أهلا أحمد الزيل، أهلا وسهلا. يا هلا. منتصر حسن، هلو. كابل لاينز. هاتي انت بلين. guck mal يا حيوان. guck mal was hast du hier unten gemacht. guck mal عن أبوك. أحلى شيء دي بسبها وما بتفهم يعني عن مزح طبعا يعني. بحبك وداري ليلي ونهاري عملت القلب ايه صوتك نداني نسيت زماني عمل في حبك ايه عينك حبايبي جرحت لي قلبي ورموش عينيك تداوي. بحبك يا ويلي سهرت ليلي حتى القمر سهران انا والليالي عشق يا غالي عشق بقالنا زمان ملكت روحي وتقول جروحي يجرح كمان وكمان. اخ يا يمه. الله شرفك اسكتي. والله بعرف صوتي مش حلو. Ich schreibe Sami selber, er macht so. Was? Ich sag Sami selber, er schickt so. Was machst du? Ich hab geschrieben Sami selber, er schickt so. schreib mir nicht mehr حيوان. schreib nicht mehr. Ich schreibe nicht mehr. والله ey, wenn er will dann soll er selber machen. Ja, mir geht's gut, منتصر حسن. اليوم شغلت لكم الكهرباء و
فالله يستر فطومة راح تنام ولا ما راح تنام. ان شاء الله تضلها نايمة ما تصحى. Von der Seite habe ich voll die Kunst. اي والله يا عبدوش، بعرف صوته حلو بس كنتي احلى. Was machst du? Nichts quatschen mit hier, mit der hübschen hier. السلام عليكم. السلام عليكم. ما بتعرف شيء غير السلام عليكم بس kannst du noch. Was kannst du noch? Auf Arabisch? Kifak. Was noch? Warte. Ich schwöre, ich kann noch aber. وينك؟ وينك؟ أحلى شي لما تتصل فيي على التليفون بتقلي وينك؟ Weißt du, was ich mache? Ich habe eine Notiz aufgeschrieben, alles, was ich kann. Ich sammle das so und dann irgendwann habe ich ein Buch. Ich habe mal bei dir und hier haben gehört, 50 Euro, 50. هلو لك بدنا ندبك السبت ولا لا؟ انصوار موسى والله بندبك، ليش ما بدنا ندبك؟ جبلي ويا جبلي والدبكي خلقت للبنانية. ولله Eieiei. Wo wohnst du? Ich wohne in Hannover, Mensch. Ey, wie oft noch ich wohne. Lass mich lesen. Was willst du lesen hier? قلت لك خليني اقرا. شو بدك تقرا بالعربي؟ guck mal, انا blockieren. Wieso blockieren? Weil der Scheiße labert. Das ist شعرك حلو، ميرسي. تفضل خدم. باروكة. لا. هالو. الله. Hast du deine Haare geglaubt? Ja, selber. Tschüss, fühlt sich voll an wie... Ja, hallo, Haarspray ist drauf, alles mögliche ist drauf. خلاص. سجاد تركي يعني سألوا لك عني أنا نجوى كرم، يعني صوتك فيه نشاز طبعا بده يكون فيه نشاز. أخي راسي عم يلعني. يا ريما ناسكم لما تحكوني بالكردي، أنا ما بفهم، ما بعرف كردي. تعال يا سوار وينك؟ تعال ترجم لي. تعال يا جار، وينك يا جار؟ وين رحت؟ يما كنت تبن يا قسم بالله عن جد هبلتيني. ردي عبد العزيز. ما بك أيها الفتى. عبد الخلق عبد الله، أهلا فيك وأهلا بالعراق. لا الحمد لله ما في وجع اليوم الحمد لله. اليوم مصحصحة. شو اسمه الحلوة اللي عندي اسمها مدينة. اي فالحلوة سويت لي مساج لراسي. اي ويعني لا يا منذر سليمان شو تزعل معقولة؟ جهاد حسن ماستو حبيبي. انتي زلمة لخمة شو؟ اي غنينا شي غنية سورية لسوريا اوش حبيبي لسوريا. شو بدنا نغني؟ ما بعرف والله ما حافظة اغاني، انا بنسى. Nein, Mann. Doch, weil ich muss dann echt noch No. wenn ich älter bin. Du sollst mal hören. المسكينة تعبانة نعسانة. خير شو اللي جانا؟ حسين حلاق. أهلا بصديقي أحسن. أهلا بصديقي. شكرا. كيف تبن انت؟ يلا Was hat er geschrieben? حسين بدلة
كمان. يا ويلي ويلي ويلي. هلا انتوا شو بدكم بخشم كبير صغير حلو مش حلو؟ انتوا شو يعني شو يعني؟ يعني لسه بالله يعني راح اروح ابكي حط ايدي على خدي وابكي واركض من دكتور لدكتور عشان يعمل لي عمليه؟ لا يا حبيبي، خلت الله خليها. قلقي كرا رحتي على الدكتور على مود النسيان؟ لا والله لا، رحت مرة وقال لي لا ما فيكي شي عادي، بس هذا كله من ستريس يعني.